والآن مع برنامج البرنامج مع باسم يوسف. أهلا بكم في برنامج البرنامج. أجواء المحاكمة للنظام السابق مليئة بالتوتر ومثيرة للدجل، قصدي للجدل. جوه المحاكمة أكبر محامين في البلد بيدافعوا عن رموز النظام السابق، في نفس الوقت المدعين بالحق المدني بيتدافعوا للظهور قدام الكاميرات. بره المحاكمة كلنا استمتعنا بالأجواء العاطفية اللي بيلتقي فيها المؤيدين والمعارضين في ملحمة من المشاعر الجياشة. لكن كل شوية بره المحاكمة يظهر لنا شخصيات أسطورية مثيرة للدجل، قصدي الجدل. وجود حضرتك النهارده ليه في المحاكمات؟ علشان الرئيس مبارك ان شاء الله باذن الله هو بريء من التهمه اللي هي منسوبه ليه هو واولاده السيد علاء مبارك والسيد جمال مبارك ووزير الداخليه حبيب العدلي واللواءات اللي محبوسه. أخبار مؤكدة من ثورة 1919 إن كل الناس دي براءة. أمال مين المتسبب في قتل المتظاهرين؟ لا، قتل المتظاهرين ايران وحزب الله وقطر. دي الأسامي اللي متعودين عليها، مفيش جديد. وفلسطين وبعض ناس من الشيعة العراقيين. مش بس حماس، فلسطين كلها وبعض الشيعة العراقيين، مش كلهم، بعضهم. في حد تاني المذيع عايز يضيفه؟ طب السعودية ليها دور ولا مالهاش دور السعودية؟ والله السعودية طال الله عمر الملك عبد الله وحماها الله وحمى السعودية. أحسنت يا امرأة، إليك سرة من الدنانير. سوري. ده السعودية واقفة جنبينا وأنا بشكر الملك عبد الله، أنا بشكره وربنا يا رب يطول عمره هو والعيلة المالكة. طال عمرك. إيش تقول الشيخة على باقي الاتهامات؟ رأي حضرتك في الضباط سواء في السويس أو في اسكندرية اللي متصورين، الناس مصورينهم فيديو منزلين على اليوتيوب صور ليهم وهم بيطلقوا الرصاص على بعض الناس اللي واقفين قدام بيوتهم ووقعوا سقطوا قتلى بالفعل. مش إحنا اتفقنا إن كل ده فوتوشوب؟ اللي حصل إن أنا كنت موجودة في ميدان عبد المنعم رياض، فكنت واقفة بعيط على البحر وبدعي إن ربنا ينزل الرحمة والسكينة على البلد. الساعة كام تقريبا يعني؟ كانت الساعة حوالي 3. يعني ده عز الضرب اللي حصل جوه ميدان التحرير. أخيرا عندنا شاهدة عيان من داخل الأحداث من ميدان عبد المنعم رياض الساعة 3 في عز الضرب. أخيرا هنعرف إيه اللي حصل يوم موقعة الجمل. فأنا فوجئت لقيت عدد كبير من الضباط طالعين من البحر راكبين قوارب مراكب صغيرة، فأنا فرحت إن دول عدد كبير وهيجوا عشان الموقف اللي حاصل. وأنا فوجئت أساسا إن في بحر في عبد المنعم رياض. للتوضيح، ده ميدان عبد المنعم رياض، ولسبب ما كناش نعرفه كان في هناك بحر طلع منه قوارب، وطلع من القوارب ديت عساكر وضباط من حزب الله وحماس وفلسطين وبعض الشيعة العراقيين. وبعدين فأنا بقول له تعالى أنتوا فين؟ أنا فوجئت لقيتهم جايين معديين من عند برج الجزيرة. للتوضيح، ده برج الجزيرة وده من عبد المنعم رياض. معجزة أخرى من معجزات وكرامات الشيخة ماجدة، رجل في عبد المنعم رياض ورجل في برج الجزيرة، على اعتبار إنها مازنجر. وبعدين لقيته بيكلمني عربي، فقلت له الله أنت مش ضابط شرطة مصري؟ قال لي لا. باللغة العربية يعني باللهجة العربية؟ باللهجة العربية. قال لي لا أنا مش ضابط شرطة مصري. قلت له أمال أنت لابس ليه شرطة زينا؟ قال لي إحنا إيرانيين. طول عمرنا بينضحك علينا ويتقال لنا إن الإيرانيين بيتكلموا فارسي، لكن الشيخة ماجدة أثبتت إن الضباط الإيرانيين بيتكلموا عربي وغالبا جايين من إمبابة. وعلى فكرة كاميرات المراقبة في إشارة روكسي رصدت عملية الإنزال ديت. با حضور یگانهای پیاده، زرهی، توپخانه، مخابرات و هوانیروز نیروی زمینی ارتش در رزمایش بزرگ ولایت 89 این نیرو برای پشتیبانی یگانهای دریایی از ساحل عملا وارد رزمایش شد. زي ما قلنا بيتكلموا عربي زينا بالظبط. وبعدين قال لي إحنا إيرانيين ومعانا الإخوة عراقيين واستغفر الله العظيم ومن حزب الله ومن فلسطين. تمام. احنا طول عمرنا بنسمع ان الجنسيات دي بتتآمر علينا فرضا،
لكن لاول مره حد يثبت ان كلهم جم كشله واحده، لموا من بعض، اجروا فلوكه، عبروا من امبابه، عملوا عمليه انزال على شاطئ عبد المنعم رياض. الناس دي طلعت ايه بقى؟ قلت له طب وانتوا ليه لبستوا كده؟ قال لي احنا جايين نساند الثوار فمش عايزين حد يعرفنا. ولقيت معاهم سلاح، يعني بمعنى اصح سلاح فيه مرايه كده. طلعوا حلاقين. هو ايه اللي خلى الضابط ده يعني يكلم حضرتك كده بكل وضوح ويحكي لك ارتاح لك يعني؟ فعلا ايه اللي يخلي واحد ايراني مدرب اول ما ينزل على شواطئ العدو يندلق في الكلام قدام واحده كانت قاعده بتعيط في ميدان عبد المنعم رياض الساعه 3 في عز الضرب عند البحر؟ هو عرف ان انا الشريفه الشيخه ماجده المعالجه بالقران الكريم. يعني اول ما عرف ان حضرتك الشريفه الشيخه ماجده بدا يتكلم معاكي بوضوح يعني. فلما عرف ان انا الشريفه الشيخه ماجده المعالجه بالقران الكريم فاتكلم معايا، قال لي احنا اشراف زي بعض. اشراف زي بعض؟ والاشراف دول عملوا ايه بعد كده؟ قال لي الفرقه دي تطلع ما اعرفش فوق سطح فين، والفرقه دي تطلع للمجموعه اللي فوق، فلقيتهم يقسموا بعضيهم، والفرقه دي تلعب الفرقه ديت والجون سلطه. الشيخه ماجده بصفتها من الاشراف عرفت تنتزع اعتراف الضابط الايراني اللي هو برضه طلع من الاشراف بحاجات المفروض الاشراف ما يعملوهاش. هو صحيح كميه الايرانيين دي دخلوا مصر ازاي؟ دخلوا زي ما بيدخلوا وخرجوا زي ما بيخرجوا، لكن كاميرات المراقبه اللي عند اشاره روكسي لقطت برضه تفاصيل خروج مجموعه الايرانيين دول. یک هماهنگی ارتباطی بسیار نزدیک و هماهنگ تونستیم در این رزمایش با عزیزان دریایی برقرار بکنیم. على العموم دي حاجات ما بين الاشراف وبعضيها احنا ما نفهمهاش. مش اي حد يكون من الاشراف، برضه في ناس قليلين جدا اللي بيتمتعوا بالشرف ده. رئيس مبارك شريف ممكن وجده توضحي للناس يعني ايه شريف؟ جده سيدنا النبي الكريم، هو من ذرية سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم، هو من ذرية. انا مش عارف الناس مستغربه ليه، مش دي اول مره نثبت ان الرئيس مبارك فيه شيء لله. كم مره الرئيس السابق مات وصحي من الغيبوبه بتاعته؟ حتى لما جات له نوبه قلبيه ما رضاش انها تجيله لوحده. دخل طبيب النبطشي حاول أن يعالج الرئيس السابق، وحصل شيء درامي جدا وقدري جدا وغرائبي جدا، أن الطبيب جات له نوبة قلبية. ولما الممرضه جت تنقذ الدكتور الثاني جات لها هي كمان نوبه قلبيه. ولما بلغنا المصدر بتاعنا الخبر بالتليفون هو كمان جاله نوبه قلبيه. واستمرت انتشار العدوى لغايه لما السياحه واقتصاد شرم الشيخ كلها على البلد جات لها نوبه قلبيه. كل ده علشان الرئيس السابق فيه شيء لله. حتى في 2007 لما سؤال التاريخ في اولى ثانوي في المنيا كان ما هو المصطلح العلمي لمبادره رئيس الجمهوريه صلى الله عليه وسلم للماده 76. وبصرف النظر عن المقترحات العديده للمصطلح العلمي ده ما يتهيأليش ان ده كان مجرد خطأ مطبعي، لان مؤيدي الرئيس السابق كانوا دايما عارفين ان الرئيس السابق فيه شيء لله. الرئيس السابق محمد حسني مبارك كرم الله وجهه. ما احنا هو يا جماعه كنا عايشين في خلافه اسلاميه بقالنا 30 سنه، امال الناس زعلانه ليه؟ های ساخت متخصصان توانمند کشورمون در این مرحله از رزمایش در حال غوص به اعماق دریای عمان برای اجرای عملیات ویژه هستند. بعد الفاصل. الصوره دي متركبه سيادتك؟ هو احنا مش بنتكلم على الفنان عمرو مصطفى؟ مظبوط. طب ما الفنان عمرو مصطفى اصلا فوتوشوب. عشان اسف.